بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. زبائننا الكرام، متابعينا الاوفياء، رانا عاودنا ولينا لكم خاوتنا. ال live اللي قبل هذا كان يتكوباو فيه ال signal هذاك، الله غالب، اعذرونا خاوتنا وسامحونا وما تزابيوش، ريحوا معنا، راهي كاينه مفاجاة top top top، كاين مسابقة فيها هديه تعجبكم باذن الرحمن. اطلعوا معنا خاوتنا وبارطاجيو لنا ال live هذا، راهي دخلتنا بضاعة جديدة ودخلتنا سلعه جديدة اللي تحبوها، اسعار لا مثيل لها باذن الرحمن، اسعار لا مثيل لها. دخلتنا خرجه العرايس، دخلنا les couvre-lits، draps، ال plaid، دخلنا ال rideau هذا خاوتنا chargé من الفوق للتحت، سلعه ربي يبارك ما شاء الله، وافي كامل، مترتين وثمانين على مترتين وثمانين، تاع صالو، تاع porte-balcon، تاع كذا من هي. ودخلنا هذا خاوتنا couvre-lit تاع الاولاد هذا بمخده ومعاه tapis. هذه بضاعة خاوتنا راهي متوفرة في المحلات الاثنين. رانا نزيدو نذكركم رانا متواجدين داخل ولاية سطيف، عندنا زوج محلات، محل في بوعروه ومحل في لاندريولي امام l'arrêt تاع طريق. محل تاع بوعروه جاي فوق الوكالة جيزي قبل ال promotion كبيرة هذيك تاع اليوم، دايرين لها الزانق مع الطريق هذيك. المهم خاوتنا المحلات غنية عن التعريف، والتوصيل راه متوفر ل 58 ولاية. خاوتنا اللي حبت التوصيل تدخل ال page تلقى ال numéro تاع 0799 هكذا كان رايح، هذاك هو اللي متكلف بالتوصيل. اي produit، اي عفسه، ديروا لهم capture d'écran، ابعثوها لهم في الفايبر، 24 تلحق الولاية تاعكم باذن الرحمن، لاش الاضرار يجيبوها لكم. ومرحبا بكم من 58 ولاية. اللي مش قادرة تجي تتفرج ال live ودير capture، نبعثوها لها مع ياليدين باذن الله باب الدار. زيدوا نذكركم خاوتنا البضاعة راهي متوفرة في المحلات الاثنين. دخلتنا خرجه، دخلتنا les couvre-lits، les plaids. مساء النور، مرحبا بكم خاوتنا، طلعوا طلعوا، دخلت سلعه خاوتنا، طلعوا معنا وكثروا لنا ال partage، ربي يحفظكم ان شاء الله. خاوتنا كثروا لنا ال partage ورياجيو لنا، علاه ترياجيو لنا؟ خاطرش عندنا شوية ال signal، ال live راه ماهوش يطلع، ساعة ساعة وتكوبها. خاوتنا نزيدو نذكركم راهي كاينه مسابقة تاع تجيبها خالد. نزيدو نذكركم خاوتنا راهي كاينه مسابقة تاع عباية، درناها في ال live تاع البارح. اللي حبت تشارك معنا تدخل ال live تاع البارح، دير commentaire، اللي يطلع commentaire تاعها فيه les j'aime بزاف وتكون دايرة partage تاع ال live في بزاف، تكون هي ال première تربحها معنا. وكاين ثاني اللي تربحها معنا وتدير abonner في la page تاع اليوتيوب وتجيب لنا capture وبصحتها العباية، عباية اماراتيه دير 600,000، اللي تربحها مبروك عليها بصحتها. خاوتنا نزيدو نذكروكم بارطاجيو لنا ال live، ربي يحفظكم ان شاء الله، بارطاجيو لنا ال live. خوتنا دخلنا ال rideau هذا chargé كامل ربي يبارك، ها جايب ال versatile منا من هي كذا، شوفوا من التحت للفوق. خاوتنا قالت لك ولي كيف تبعثوا له اختي، ارواحي في طاكسي باكم نشوفوا كيف نريقلوك وخلاص. واش نبعثوك مع ياليدين، تروحي كيف كيف تهبطي تروحي للهضاب تريكيبيريها من البيرو تاع ياليدين، ولا تجي للحوانت خير، تسمى تولي تجي للحانوت خير. خاوتنا دخلنا ال rideau هذا فيه مترتين على مترتين وثمانين. خاوتنا هاي العباية اللي قلنا لكم عليها، عباية اماراتيه. ها خاوتنا تاع هذه راهي في المسابقة، اللي ربحتها مبروك عليها، تولي تدخل لل live تاع البارح وتشوف شروط المسابقة، واللي ربحتها مبروك عليها. وكاين ثاني مسابقة رقم 2 اللي كاين اللي تربح ال premier تدي عباية، deuxième normalement des sandales، troisième كبش العيد، troisième كبش العيد سمعتي relax، نديروا لهم كبش العيد راه مشكل ماهيش مشكل. خاوتنا دخلنا ال rideau هذا، روح نبداو لهم خليل. دخلنا ال rideau هذا متر 82 على متر 82 220. خاوتنا شوفوا ربي يبارك chargé bien، ربي يبارك مطروز، شوفوا الله يبارك، ها مش هذاك الفارغ هذاك، هذا 220 فقط. خاوتنا 220، هام les couleurs تاعو، زيدنا عاد تشوف ال blanc، هاو ال blanc تاعو، ربي يبارك، هذا سلعه لوزي لوزي خاوتنا لوزي، هذه اللي راكم تسقسيو عليها. كثروا لنا ال partage برك، على بالنا رانا في ايام تاع امتحانات وكذا ومنا ومن هي، راه مع وليداتهم ربي يوفقهم ان شاء الله. المهم خاوتنا اللي راهي في ال live هذا تبارطاجيه هنا. زيدنا عاد تشوف هذاك ال versatile في ال doré بال blanc cassé. ها كيف مخدوم خاوتنا. زيتنا عتي هذاك خالد، ها هذا في ال rose، كل motif و même les couleurs راه متوفرين خاوتنا، les couleurs راه متوفرين في المحلات الاثنين بالجملة والتجزئه. ودخلنا هذا ال blanc بال argent، بال argent. ها هذا 220 خاوتنا، مترتين و80 على مترتين و80، 220. هذا ال rideau هذا تاع الولاد شحال درنا له هذا؟ 90. 90. شحال الكيل تاعو؟ هذا متر و80 على مترتين و80، 90,000. ها فيه تاع الكارس وفيه هذه الاخر. وعندنا هذا خاوتنا ال couvre-lit تاع ولاد، هاو يجي مع ال rideau هذا. ها ال rideau 90 وال couvre-lit 180، وافي متر و60 على متر و90 يا ها بمخده ومعاه tapis كيما راكم تشوفوا خاوتنا. 180، 180. ها خاوتنا tapis فيه 80 على 60 و couvre-lit بالمخده تاعو ب 180 وال rideau يدير 90,000. وعندنا فيه les motifs، كاين دراري وكاين بنات. ها كارس هذه ثاني، tapis، couvre-lit، مخده ب 180. ها les couleurs خاوتنا، عندنا سبايدر مان. ها نعت لي خليل، عندنا سبايدر مان. ها ما تحلش، نعت لي les couleurs. ها سبايدر مان وهذا باتمان. سما سبايدر مان هو باتمان. سبايدر مان. ايه بصح باتمان شكون؟ والله ما شكون. هذه الاميرات. هذه الاميرات. ها les couleurs كامل. هذه ماشا ماشا. المهم خاوتنا متوفرين في المحلات الاثنين ناحية. هذا ب 180، 180 فقط خاوتنا. دخلت لنا خرجه هذه، ربي يبارك فيك. الفرس تاعها هذه ربي يبارك، ما شاء الله ما شاء الله، bien fini هذه خاوتنا تاع local، بصح ربي يبارك، سلعه لوزي واسعار مدهشه باذن الرحمن، اسعار مدهشه. ريحوا معنا خاوتنا، ما تزابيوش وبارطاجيو لنا ال live وبارطاجيو لنا ال live. وفيها les couleurs خاوتنا، هذه فيها ال couvre-lit. شحال pièce هذه فيها؟ الثاني والفوقاني وربعه مخ. ها اصبر تشوفي نعتولهم. هذه هاي الخرجه تاعها كيفاه مخدومه. ال couvre-lit نعتي لي تشوفي les pièces تاعها. ها les pièces تاعها، قلبي تشوفي المخدة هكذا. ها فيها زوج مخايط هكذا زي ال couvre-lit. زي ال couvre-lit وفيها jeté. jeté. وفيها ال drap التحتاني ومعها زوج ال drap مخايط. التحتاني هذا ومخادو يا اخي. هذه شحال pièce؟ Six pièces. Six pièces. ربعه مخايط، ال couvre-lit التحتاني والفوقاني وال jeté، sept pièces. وال jeté sept pièces خاوتنا، 680، 680. روح نعطي les couleurs، لحظه، نعت معاه، نعت les couleurs تاعو. هذا خاوتنا ربي يبارك، خرجه ما شاء الله. هذه سلعه لوزي لوزي. هذه ال gris وهذه ال beige. ال beige تاعها ربي يبارك. شنو هذه نورا؟ ربي يبارك، bien fini السلعة ما شاء الله، سلعه لوزي ربي يبارك. كيف كيف deux couleurs. خاوتنا دخلتنا هذه المحرجة هذه، ها جاية بالورده. هذه فيها زوج مخاد و couvre-lit و jeté. هذه 5 pièces خاوتنا. هاي المخدة تاعها كيف مخدومه. هاي احكم على هاي المخدة وال couvre-lit تاعو ثاني تلقاوه هكذا في ال design هذا، وفيه وال jeté صغيره. هاي ال jeté هذه خاوتنا تتعمر ب la ouate. هذه خرجه تاع عرايس اللي راهي تلفت لها ولا صاحبتها راح تتزوج، تبعث لها ال live هذا في الماسنجر، في الواتساب، في الفايبر، وين راهي تبعث لها وتتصل بينا وباذن الرحمن نتهلاو فيهم. هذه كاباتشينو، نحي نحي هذه، زيد نعطي des couleurs. وهذه ال rose، ال rose تاعها تكون شابه. ربي يبارك، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. خاوتنا اي وحده راهي عندها صاحبتها وذاك طاقيها طاقيها، اسعار لا مثيل لها. خرجه 5 pièces 580. هذه خاوتنا 580. زيد واش نزيد نعطي les couleurs. 580. هاي اللي قريت خوتنا les couleurs تاع اليوم ربي يبارك، شابين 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 ما شاء الله. خوتنا هذه ال gris تاعها 580. هادو هما les couleurs تاعها نورا. هاي 580. 580. وهاي جاتنا هذه تاع الحجره، هذه جاية بالصابلي والحجره، الورده تاعها هاي les pierres اللي فيها، ربي يبارك. هذه ثاني خوتنا خرجت اليوم كاع شابين، ما شاء الله. فيها 5 pièces هذه ثاني نورا. هاي زوج مخاد، ها زوج مخاد، هذه هاي quatre pièces. couvre-lit، ها couvre-lit تاعو كيف مخدوم، ها جاي نص بالصابلي نص جاي بال tissu هذا خاوتنا ال matelassé هذا، وجاي محرج بالحجره هذه. هذا 580، 580 في les couleurs. نعرف تشوف les couleurs. هذه كيما اللي كنت حاله نعرفي الاخضر. هذه كريم. ربي يبارك. وخاوتنا كل وحده وال tissu تاعها. زيد زيد نعرف les couleurs. هذه خاوتنا نزيدو نذكركم 580. نزيدو نذكركم خاوتنا رانا متواجدين داخل ولاية سطيف، عاودنا عندنا زوج محلات، محل في نندريولي ومحل في بوعلوة امام وكالة موبيليس. زيد نعرف تشوف هذه ال blanc cassé بال gris. زين هذه ال rose، هذه ال rose تاعها، ربي يبارك ما شاء الله. خاوتنا سلعه ما شاء الله، خرجه عرايس شبوبي 580. خاوتنا دخلتنا ثاني هذا ثاني 580. احنا ما نبروفيتيوش في خاوتنا، اسعار لا مثيل لها، raisonnable، كاع يقدروا يشريو كاع يتزوجوا باذن الله. عندكم الزغبي ان شاء الله بربي تتزوجوا كاع هكذاك. خليل لا انت تتزوج هنا ان شاء الله بربي، ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله يهنيكم برك. واسمو هذه 580 فيها 4 pièces، زوج مخاض وال jeté وال couvre-lit تاعها. نعرف تشوفها خليل معاه، ها ال jeté تاعها وها ال couvre-lit تاعها. هذه غادي نحلوها ونطرحوها bien ونصوروها ونبارطاجيوها مع خاوتنا باه من الدار يتسوقوا. حنا باذن الرحمن نديرو possible تاعنا باه نسهلوا عليكم. 580 هذيك البوردو، وهذه ال rose، هذه ال rose تاعها، هذه ال vieux rose. راه زين عاد تشوف ال gris. هذه بوردو ثاني اللي من تحتها ثاني بوردو، بلا ما تطل الحاج. شوف اللي تحتانيه خلاص كاباتشينو، هذه كيف كيف هذا خليل. هاي الكاباتشينو تاعها، هذه ال gris تاعها، ها وهاي ال gris تاعها خاوتنا 580، 580. مرحبا بكم، راهي متوفرة في المحلات الاثنين. هذا خاوتنا يسقسيو عليه يخلص ويزيدو يسقسيو عليه، يخلص ويزيدو يسقسيو عليه. راه زاد توفر خاوتنا في المحلات الاثنين. مرحبا بكم. هذا يدير 680 خاوتنا. شوفوا ربي يبارك الطرس تاعو كيف مخدوم، ربي يبارك. هذا ما شاء الله fini bien خاوتنا. شوفوا ال couvre-lit تاعو جاي نص بنص، ها مخادو. هذا ال drap تاع ال couvre-lit تاعو المطروز، وهذا هذا مخاد، زوج مخاد هكذا، زوج مخاد هكذا. Couvre-lit جاي كيما هكذا، وال couvre-lit تاعو ال drap تاعو كيما هكذا. مرحبا بكم. 6 pièces، 7 pièces، 680، 680 فيه غير البوردو خاوتنا، دخلنا غير البوردو. هذا واحد 4 jours ان شاء الله بربي باذن الله يدخل ال gris تاعو، ال beige، ال marron، يدخلوا كامل ان شاء الله. خاوتنا دخلنا هذا ربي يبارك. هذا ثاني تقني المرة هذه. هذه السلعة خاوتنا نزيدو نذكروكم باه الانسان يكون صادق. هذه راهي سلعه مش تاع ترك ولا تاع la Chine، هذه السلعة تاع local خاوتنا. ها ال couvre-lit كيفاه يجي، ها جاي بالقطيفه parfumé، دار له العفسة هذه تاع ال parfumé. ها ربي يبارك الطرز تاعو، ها الخرجه بال couvre-lit تاعو بال drap، نص drap نص تاع ال copie تاع سيدي شفتي كيف نلقاو. ها خاوتنا الطرز تاعو كيف جاي، نعطي les couleurs. هذا خاوتنا 480. ها فيه الباج. هاي خاوتنا اللي راهي تلفت لها دير capture وتتصل بينا باذن الرحمن نتهلاو فيها. هذا ال rose تاعو ما شاء الله ما شاء الله، bien fini bien fini ما شاء الله. زيد لا عاد تشوف les couleurs. Dédicace صلاح زغبي راه يتفرج ويبارطاجي وزاد عنا، قال لك ربي يعاونك، ربي يوفقك ان شاء الله. هذه البوردو تاعو. هذه البوردو. هذا خاوتنا نزيدو نذكركم 400 480. 480. ال gris تاعو هذا gris بال gris، ما فيه لا هاك لا هاك، هذا gris بال gris 480. زيد واش بقاو les couleurs؟ هذه c'est bon، هذو هما les couleurs تاعو. ودخلنا هذا خاوتنا، هذا couvre-lit بال drap، هذا couvre-lit بال drap، هذا drap تحتاني وفوقاني، couvre-lit فوقاني وزوج مخاد. ها خاوتنا كيف يجي من تحت drap uni، وعنده couvre-lit هذا المحرج، هذا المطروز، وزوج مخاد. هذا شحال درنا؟ 450. هذا 450 خاوتنا. نعطي les couleurs خالد. 450. فقط. 450. هاي ال blanc cassé تاعو جاي منا في الحواشي بالقاطفه. زيد نعطي les couleurs 400. هذه كيف زيد. بوردو تاعو ربي يبارك ما شاء الله. 450. هذا capuchon تاعو 450. زيد 50 فقط. هذا في ال blanc cassé، هذو هما les couleurs تاعو. ودخلنا هذا ال plaid، هذا جاي كيما تاع البارح l'original اللي نعرفناه، هذاك l'original، هذا ال deuxième، هذا copie تاعو تاع البارح درناه 950، هذا 620. هذا خاوتنا يجي كيما هكذا، بصح مش كيما في الفوتو 100%، ما نكذبوش عليكم. هاي la couleur تاعو كيف يكون مخدوم ب les pompons، tissu تاعو ها كيفاه راه خاوتنا، وال drap تاعو كاين ال qualité مليحة ماشي ديك العره. نعطي تشوف 620. هاو ال gris تاعو خاوتنا 620. 620. مرحبا بكم خاوتنا، خاوتنا في الله باذن الرحمن نوفركم البضاعة وبضاعه والسلعه والسومه والمعاملة باذن الله. خاوتنا couvre canapé وزوج مخاط، فيه ال rose وفيه ال vieux rose وفيه ال marron وفيه ال bleu، solde 85000. راهي متوفرة البضاعة في المحلات الاثنين. خاوتنا couvre canapé solde 85000. زيد نذكركم خاوتنا متر 70 على 70 على متر و80، 70 65 normal، 65 على متر و80، وكاين اللي يجي في 70. ها خاوتنا couvre canapé وزوج مخاط 85000. ها خاوتنا تجي كامل بال tissu هذا، ماناش دايرين دراع الجناب منا ولا، كامل بال tissu هذا. هاي المخدة تاعو فيها 70 على 50، couvre canapé وزوج مخاط 85000. couvre canapé وزوج مخاط 85000. 85000. زوج كانابيات يجي 100 و 170. 170. 170. couvre canapé زوج مخاط 85000. خاوتنا زاد دخلنا هذا drap parfumé، دخلوا les couleurs تاعو كامل. ها خاوتنا راه متوفر في المحلات الاثنين. دخل فيه هذا ال bleu nuit، دخلت هذه فيه noir بال moutarde، ال beige بال blanc، فيه هذه les couleurs كاين تحت مبدلين. لا كي تشوف خالد هذا يحبوه parfumé. هذا خاوتنا drap 4 pièces parfumé تاع باط. لا كي تشوف هذه قلب لي ربي يبارك. هذه parfumé خاوتنا لوزي، هذه بال Versace noir بال doré، هذه يحبوها هذه la couleur. هذا 175. 175 جاي بال rose. زيد حبيبي خاوتنا هذا فيه بزاف les couleurs، فيه بزاف les couleurs، وراه متوفر في المحلات الاثنين. زيد نعت وعندنا drap quatre pièces تاعو ماهوش في ال boîte، يدير 135 بصح مش parfumé، مش كيما هكذا. هذا بال boîte parfumé drap housse زوج مخاد 175. هذا les couleurs تاعو خاوتنا ربي يبارك، مخيرين بالحبه. ال rose هذه الله يبارك ما شاء الله. حتى ال boîte ديالنا هذا ما يزيدش ال boîte هذا باذن الله حتى يجلسوا الماء، حتى ما éviter على الماء، بصح راه ما يفزش من ال qualité مليحة، مش الحرش هذاك. هذا حبوه العرايس هذا قليل. مشى ربي يبارك. هذا زيت نعم. هذه كابتشينو بال rose. هذا 175. هذا هما les couleurs خاوتنا. زاد دخلتنا tapis هذه تاع صالو اللي صونديناها لكم، راهي زخت زاد دخلت les couleurs تاعها خاوتنا. tapis صالو كان 400، 370، متر و60، متر و80 على مترتين و80، 370. نعت les couleurs تاعها خليل خليله. هذه راهي متوفرة la quantité في المحلات الاثنين بالجملة والتجزئه تاع عمي tapis d'or ستوري، متر و80 على مترتين و80، 370، 370. زيدوا نذكركم خاوتنا، 370 فقط. tapis تاع صالو جاي العيد، جاي يامات تاع صيف، تاع عراس كذا منا من هي قال شي الصالون تاعك، حنا رانا في الخدمة باذن الله. 370. متر و80. متر و80 على متر 72، 300 خاوتنا. tapis صالو 370 فقط في ال d'or، جاية antidérapant، anti-tache، ب lingette تمسحيها هذه، ما تقلقي روحك، ما تغسلي ما والو. capture واحد دي. اللي راهي تلفت لها وعجبتها كاش موديل ولا راهي 370، راهي solde خاوتنا، 370. تاع ال chambre تاعها 260، راهي متوفره، 370، 370 فقط باذن الرحمن، اسعار لا مثيل لها خاوتنا. نزيدو نذكروكم راهي كاينه. هاي نعت لي la quantité. هاي quantité. راح نمشي خاوتنا. نزيدو نذكروكم راهي كاينه مسابقة في ال live اللي فات، اللي حابة تشارك معنا تربح معنا عباية اماراتيه، تدير الشروط اللي درناهم في المسابقه، واللي داتها مبروك عليها، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.